السلام عليكم. كنتمنى تكونوا غاديين مزيان مع لا بروسيدور وتكونوا سمعتوا اخبار زوينه من لي زونيفرسيتي. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لانسكريبسيون او كروس و لا دوموند دو دوسيي سوسيال ديتيديون. دونك كنجيو لو سيت مي سيرفيس اتيديون، غادي نخلي لكم لو سيت في ديسكريبسيون و كنديروا انسكريبسيون. كتجينا هاد لاباج هادي كنديروا فيها لي زانفورماسيون ديالنا، nom de naissance, prénom. On a déjà fait l'inscription, puis ça va nous traiter un autre exemple. هاد ليتاب هادي هنايا نيميرو اي ان او، ما كنديروش لو نيميرو اي ان او لحقاش هاد الاي ان او غادي يصيفطوه لكم ابري من كيوصلكم الدوسي عاد كيعطيكم الاي ان او ديالكم. دونك هنا غنديرو جو ني با دي ان او. صافي كنديرو انفوايي وغادي يجينا واحد لو كود في لابواط. هاد لو كود هذا غادي نحتاجو في لو سيت، كود دو فيريفيكاسيون. situation familiale, nationalité, l'établissement, غادي نديرو établissement à l'étranger. غادي نديرو اوتر حقاش ديجا واخا غادي نديرو لا ريشيرش ما غاديش نلقاو ليتابليسمون ديالنا، حيت هادو دي زيتابليسمون اللي كاينين اون فرانس. اون فوا درنا ايتابليسمون ا ليترونجي دونك يعني ماشي في لا فرانس، غادي نديرو اوتر ديريكتومون. situation étudiante غادي نديرو لا بيس ديدونتيتي، دونك غادي تسكانيوها سوا بي دي اف ولا جي بي جي بي ان جي. غادي تكون لا تاي ماكسيموم هي 10 ميجا اوكتي. بالنسبه لا تاي جو بونس كاملين غادي يكونوا قل من 10 ميجا اوكتي، ما كتهزش بزاف لا كارت ديدونتيتي. في لا بيس جوستيفيكاتيف étudiante هنايا غادي نديرو واحد لاتيستاسيون سور اونور كوم اكزامبل عليها. هاد لاتيستاسيون سور اونور كنقولوا لهم باللي راحنا دايرين لا بروسيدور، يعني كنديروا الانسكريبسيون هاد يعني هاد لاني هادي باش نقراو العام الجاي اون فرانس. كنديروا لهم جوست هاد لاتيستاسيون سور اونور كوم كو حنا مازال كنديروا الانسكريبسيون ديالنا. غادي ديروها بهاد ليكزامبل هذا وغادي تعطيو ديروا لي زانفورماسيون ديالكم هنايا. وفي هاد الباراغراف هادي غادي تقول لهم باللي حنا كنديروا في الانسكريبسيون في هاد اليونيفرسيتي الفلانيه وكنديروا هاد لا فورماسيون وكديروا واش ليسونس او بيان ماستر او بيان. صافي هما كيعرفوا بلي راكم كديروا لا بروسيدور ديالكم، حتىش تكتبوا لي فورماسيون كاملين مسبعه بهم، اون فورماسيون وحده كافيه. غادي نخلي لكم هاد لاتيستاسيون سور اونور في الديسكريبسيون غتلقاوها واجده، دونك غادي تعمروا غير لي زانفورماسيون ديالكم. حتى غادي نخليها لكم وورد، دونك من تصاوبوها من الاحسن تردوها بي دي اف حيت هما طالبين بي دي اف وتفيريفيو لا طاي ديال الدوكيمون ديالكم.
informations de contact كديروا le numéro ديالكم اللي دايرين عليهم اطوال هما اللي اوبليغاتوار تعمروهم. في كونتاكت فاميليو ماشي ضروري تعمروا هاد لاكاز هادي، تقدروا تخليوها خاويه. بالنسبه للناس اللي بغاو يعمروهم غديروا كونتاكت 1 غديروا لي زانفورماسيون ديال لا مير ديالكم، ولا كونتاكت 2 ديروا لو بير ديالكم. المهم صافي كيقولوا لنا votre compte a été créé. Vous allez recevoir un mail afin de définir votre mot de passe. غادي يصيفطونا واحد الميل ها هو الميساج وصلني. صافي في هذا الميل كيقولوا لنا بلي تقدروا تكونيكتاو بهذا ليدونتيفيون. صافي اون فوا كيعطيونا ليدونتيفيون كنكليكيو على ce lien هنايا veuillez suivre ce lien afin de définir votre mot de passe et terminer le processus d'inscription. دونك غادي نكليكيو هنا Votre contact est bien créé. Vous pouvez désormais aller dire connexion. صافي ليطاب الاولى كملناها، فتحنا الكونت ديالنا، درنا لانسكريبسيون. دونك غادي نديرو دوموند دو دوسيي سوسيال étudiant. كنجيو دوموند دون بورس او اون ايد وكنكليكيو هنا دوموند دو دوسيي سوسيال étudiant. كنديرو suivant. Je souhaite déposer un dossier social étudiant pour l'année universitaire 2019-2020. هي اللي غادي نكليكيو عليها. La situation je suis غادي نجيو للتالية dans une autre situation. لحقاش la situation ديالنا ما كايناش هنا comme étudiant اللي غادي عاد العام الجاي غادي يقرا في لا فرنسا. دونك غادي نديرو dans une autre situation. Suivant. Le lieu de travail de mes parents. Donc غادي تختاروا كل واحد لو كا ديالو. دونك اللي عنده يعني لو بير ديالو هو اللي خدام بوحدو يدير ان دو مي بارون، اللي بجوج بيهم يعني الوالد ديالو والوالده ديالو بجوج خدامين مي دو بارون اون ترافايي. دونك انا غادي نختار الزوجه. حيت ديجا تسجل دونك لي زانفورماسيون ديالي ديجا مسجلين.
le code postal, localité ou pays, la catégorie socio-professionnelle de mes parents, parents 1, بالنسبه لهاد ليتاب ما مطلوباش منا حنايا بزاف لي زيترونجي، ما مطلوباش بينا. نقدو نفوتوها. ajouter une sœur un frère على حسب نتوما شحال عندكم sœur ou frère، تقدروا تزيدوهم ديروا لي انفورماسيون ديالهم. la situation actuelle ديالكم. donc غنديروا je suis scolarisé à l'étranger بالنسبه للناس اللي كتقرا. بالنسبه للناس اللي كتخدم كاينين الناس اللي كتخدم باغيه تكمل لي زيتود ديالها je ne suis pas scolarisé، ديروا je ne suis pas scolarisé. donc حنا كنقراو غنديروا je suis scolarisé à l'étranger. j'ai l'intention de demander un logement en résidence Crous. oui. غادي ديروا لاكاديمي. هنا في لاكاديمي غادي تختاروا واحد لا فيل اللي ديجا درتوها في لي شوا ديالكم وهي اللي غادي تريتي لكم لو دوسي. دونك بالنسبه للناس كاين ليموج، كاين ليل، كاين ليون، مونبولييه، نانسي. دونك نتوما تختاروا لاكاديمي اللي بغيتو وغادي خصها تكون من بين لي شوا اللي درتوهم في لو كونط باستيل ديالكم. تولوز وين فوالا غادي نختاروا ليل باغ اكزومبل. obligation et engagement غنديروهم كاملين. valider mon dossier. paiement des frais de dossier. donc هاد لو دوسي عنده واحد لي فري اللي كتكون entre 5 اورو 6 اورو، كاين اللي كتكون عنده 4 اورو. هاد لي فري كاين اللي كيخلصهم وكاين اللي كيدير لهم واحد لاتيستاسيون سور اونور بلي حتى نوصل عندكم عاد غادي نخلصكم. دونك بالنسبه للناس اللي بغاو يخلصوا لي فري دوسيي في هاد لانسكريبسيون هادي كيديروا بايي بار كارت بانكير. هاد لا كارت بانكير مي دونك خاصها تكون كارت انترناسيونال بالنسبه للناس اللي عايشين في المغرب. وكاين دي كا اللي الناس كيعرفوا شي حد في لا فرنسا هو اللي كيتكلفوا كيخلصها لهم بار كارت بانكير. يعني لي زيترونجي غالبا كيديروا اتيستاسيون سور اونور كيقولوا لهم بلي اون فوا غادي نكون في لا فرنسا غادي نخلص لكم لي فري. وهاد لاتيستاسيون سور اونور كنصيفطوها منين هما كيصيفطونا لو دوسي كنعمروه ونبغيو نردوه كنزيدوها معاهم. دونك هاد ليطاب راني ديجا تريتيتها في اون اوتر فيديو، راني ديجا لونسيتها وتقدروا تشوفوها وتشوفوا لو دوسيي ولي بييس والطريقه اللي نعمروا بها لو دوسيي ولي بييس اللي نزيدوهم على لو دوسيي ونصيفطوهم. دونك هادشي اللي غادي غنديرو بايي بلو تار. كنجيو الجيميل ديالنا ديما نفيريفيو حيتاش ديما كيصيفطوا لنا لي ريبونس او بيان. دونك من كملنا الانسكريبسيون كيقولوا لنا بلي راكم كملتوا الانسكريبسيون ديالكم، بلي لو دوسيي ديالكم غادي يتصيفط. Le CROUS de Lille prend en charge la gestion de votre dossier. Dès réception du dossier, vous devez le vérifier, le compléter avec les pièces demandées et le retourner au plus vite selon les modalités qui sont indiquées. صيفطوني الكونفيرماسيون دو كرياسيون دو دوسي. كانوا قالوا لي بلي في 48 ساعه غادي يوصلك لو دوسي. دونك ما وصلنيش في 48 ساعه، كانت بريسك اون سيمين عاد باش توصلت بلو دوسي. طلع لكم لو دوسي ما وصلكمش، كاين اللي وصلهم حتى 10 ايام، كان جور وما وصلهمش لو دوسي. ماشي ما غاديش يصيفطوه لكم، دونك غير ان روتار وصافي.
صافي كملنا ليتاب ديال لانسكريبسيون ولا دوموند دي اس او. كنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو، ما تنساوش تابوناو في لاشين. نتمنى لكم التوفيق كاملين.